هذا اليوم، جئنا في هذا اليوم لنقول كلمة لله عز وجل، كلمة لله عز وجل، ثم لأمتنا، ثم لبني وطننا، ثم لأهلنا جميعا. لم تنتهي الثورة، وإنما هي هدأة من سائر الحق بعد أن قضى على بعض الفساد، هدأة لنعطي الفرصة لمن يسير البلاد أن يحقق لنا وللأمة ما يريد. جئنا لنذكر فقط بالإعلام في هذا الحي، في مسبيرو، في هذا المبنى الذي يقبع خلفنا. جئنا نقول للمسؤولين، جئنا نقول لمن رعى هذه الثورة، جئنا نقول للمجلس الأعلى للمصلحة: ارتضينا وما نرضى بكم، وما زلنا من رعاياكم، وما زلنا نقبل بكم، فأنتم منا ونحن منكم، ولكنكم تكاسلتم بعض الشيء. ما زال في هذا المبنى أباطرة الفساد، أباطرة الإعلام الذين جعلوا من مبارك إلها. ما زال في هذا المبنى من اتهمنا بأننا عملاء، بأن الثوار فاسدين، اتهم الثوار بأنهم يأكلون الكنتاكي. ما زال في هذا المبنى من مدير القنوات ومدير المحطات، ما زالوا الذين كانوا يلبسون أقنعة النظام وأقنعة الحزب الوطني لم يخلعوا الأقنعة التي كانوا يرتدونها، إنما فقط لبسوا فوقها أقنعة من حديد، لبسوا أقنعة ليخدعونا، ليقولوا لنا نحن معكم. نقول لهم: لا نريدكم ولن نقبلكم، ولن تكونوا معنا في يوم من الأيام. من طبر وضمر وهتف وصنع إلها لن يكون معنا، ومن صنع إلها لن يستطيع أن يهدم هذا الإله. نقول لهؤلاء جميعا: ارحلوا. أتدرون أيها الأحباب إن منهم من يتقاضى أكثر من 200,000 جنيه في الشهر. من أين يأخذونها ولما يأخذونها؟ ما زالوا هؤلاء يديرون برامجهم. خلعوا القناع؟ لا، لم يخلعوا القناع، ولكن ارتدوا قناعا فوق قناعهم، وخرجت رائحة القناع القديم من تحت قناعهم الجديد. لن تخدعونا وسترحلوا، شئتم أم أبيتم، قريبا سترحلون. ولن نقبل أبدا أن يكون إعلام بلادنا، أن يكون الإعلام الذي هو ملك لنا، ملك لهذا الشعب، ملك لهذه الثورة، لن يكون أداة لهدم الثورة، لن يكون أداة لصنع ثورة مضادة، لن يكون أداة لإقصاء أحد من هذه الأمة. لن نسمح ولن يكون أبدا. وأقول أيها الأحباب إننا على استعداد أن نصنع ثورة أخرى. إذا كنا هتفنا الشعب يريد إسقاط النظام، فلم يسقط بقايا النظام، لم تسقط بقايا النظام في هذا المبنى العتيد الذين سيسقطون قريبا جدا. ونثق ثقة كاملة في المجلس الأعلى للقوات المسلحة وفي رئيس الوزراء عصام شرف. نثق أنهم سيسمعون صوتنا، نثق أنهم سيلبون مطلبنا. لماذا يجلس هؤلاء؟ لا أريد أن أسمي أسماء، لأن الأسماء لا تحصى ولا تعد. لماذا يجلسون الموظفون الذين يعملون في هذا المبنى، يعتصمون كل يوم داخل هذا المبنى وهم يعلمون مدى الفساد الذي خرجت الرائحة منه وسكنت الأنوف، زكمت أنف مصر من الشمال إلى الجنوب ومن الشرق إلى الغرب.
لا نريد في مصر الجميلة، مصر الجديدة، مصر 25 يناير، لا نريد فيها رائحة فساد. لن نشم في مصر رائحة فساد، وسيقتص اي مظهر من مظاهر الفساد. جئنا لنقول لهؤلاء الذين يجلسون في هذا المبنى: ارحلوا وسترحلوا، فقد رحل سيدكم، رحل سيدكم ولن يعود، ورحل من هو اكبر منه ولن يعود. ماذا؟ لماذا تبقون بعد ان اصبح وزيركم وبعد ان اصبح رئيس اتحادكم لصوص في السجون يحاكمون، وانتم ايضا ماذا تنتظرون؟ لا نريدكم، وسترحلون وستسقطون، شئتم ام ابيتم. وللاسف الشديد انتقل الفساد من هذا المبنى الى بعض القنوات الخاصة، الى بعض الفضائيات الخاصة، والى بعض المذيعين الذين تربوا في هذا المبنى وخرجوا الى فضائيات خاصة، ينشرون الحقد والبغضاء بين ابناء الشعب، يصنفون الناس، يريدون ان يقصوا هذا ويبقوا هذا. ما زالت لغة خطابهم هي نفس اللغة، ولكن بطريقة احن، وبطريقة اسهل، وبطريقة فيها من الحرفية ما كان. لا اريد ايضا ان اسمي اسماء مذيعين باعينهم، اسماء برامج بنفسها، لا نريدهم ولن نستمع اليهم وسيرحلون. جئنا لنطهر هذا المبنى وسنطهره بالسلم كما بدأت ثورتنا يوم 25 يناير. لن تنتهي ثورتنا الا سلمية، لن تنتهي ثورتنا الا سلمية، وستبقى سلمية. قتل منا قرابة 700 شهيد، وجرح قرابة 6000 جريح من ابناء مصر. لن تطلق رصاصة حية على مصري في مظاهرة من ايام الاحتلال الانجليزي الا ايام احتلال اسرة مبارك. يطلق الرصاص الحي على ابنائنا وعلى اخواننا اختارهم الله عز وجل من بيننا شهداء، ولم يخترنا، تركنا لنكمل المسيرة، ولن نهدى حتى تهدى دماء الشهداء، ولن تهدى دماء الشهداء حتى تتطهر مصر بأسرها من كل صور الفساد. جئنا لنطهر هذا المبنى العتيق، والجدران من الفساد فيه بريئة، الجدران فيه ملت من رائحة الفساد، رائحة الفساد التي تعم ارجاء مصر من هذا المبنى. لا بد ان يطهر، وسيطهر شاء من شاء وابى من ابى، وقريبا وباقرب مما يتخيلون. جئنا لاجل الصحف القومية، لاجل الاهرام والاخبار والجمهورية واخر ساعة واول ساعة وكل هذه الصحف برؤساء مجالسها، برؤساء تحريرها، لا يعلمون قول النبي صلى الله عليه وسلم: ان ابن ادم يخرج الكلمة لا يلقى لها بال، لا يدري انها تهوي به في النار الى 70 خريفا. قال معاذ بن جبل: أو نحاسب بما نقول يا رسول الله؟ قال: فكذبت امك يا معاذ، الا يكب الناس في النار على وجوههم الا حصائد السنتهم. الكلمة المنطوقة، الكلمة المكتوبة، الكلمة المسموعة، الكلمة المقروءة يحاسب عليها ابن ادم. لا يعلمون هؤلاء في الصحف القومية من رؤساء مجالس ادارة ومن رؤساء تحرير ومن